بس احنا وصلنا لنهاية الفيديو وما باهي، اليوم باش نتحدث على ال dark web، كيفاش هو بلاصة خطيرة برشا في الانترنت، نجم تخليك تتخطف، موت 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 موت. نسيت. باهي، قبل ما نبدو في الفيديو بجا ربي سامحوني على ال qualité والجودة المعاقة وكل شيء معاقة، ما والله ما لقيتش ما نعمل، راني والله جيت نصور غلط البلاصة ذيك، جيت نصور فيها اما هي ما فيهاش اضاءة الشمس، خاطر هنا نعتمد على اضاءة الشمس باش تجي الجودة سمحة شوي. يا خي جت الجودة سمحة اما المنطقة معاقة. dark web حرفيا اخطر من ما تتوقع، تنجم تلقى فيه معلومات على الماسونية اللي هي اخطر منظمة في العالم، اللي هي متحكمة في العالم الكل وعندها خطة المليار الذهبي. كان تحبوا نعمل لكم فيديو على المليار الذهبي. بالمختصر ال dark web هي بلاصة ما فيهاش حماية في الانترنت، حماية فيها صفر، وكتولي الحماية صفر تجيك عاد أنواع الناس الغريبة الأطوار من كل النواحي. وال dark web راهو مش موقع تدخل لها، لا لا لا، ال dark web هو الانترنت المظلم. الانترنت المظلم مش بلاصة واحدة، مجموعة بلايص هي تنتمي للإنترنت المظلم. بقى ثم ثلاثة طبقات. الطبقة العادية اللي من الفوق هي الطبقة اللي نشوفوها الناس كل، فيديوهات تيك توك، فيديوهات يوتيوب، ديك حاجات عادية. واللي تحتها شوية deep web. ال deep web هذه مش خطيرة، ال deep web هذه مثلا الحاجات اللي في تليفونك انت بركة، الابليكاسيونات اللي صابها، كونتواتك، حاجات ما تقدش تتحكم فيهم كان انت. الناس يمكن تقد تشوفهم اما ما تتحكمش فيهم كما تتحكم فيهم انت. واللي تحتهم كل ال dark web. ال dark web هذيك هي المنطقة الخطيرة. dark web باش الناس يحسبوا ال deep web هي ال dark web، ماني فسرت لكم تو ال dark web حاجة وال deep web حاجة. ال dark web هي البلاصة الخطيرة برشا اللي تلقى فيها hack، قتل، تعذيب، كل ما يتخيلها مخك، حتى اللي ما يتخيلهاش مخك.